am Lord. احنا في بلادنا احرار، والنصارى اذا كانوا باغيين الهدنة والسلم ما عليهم الا يخليوا البلاد لمواليها. تدخلونا بالشر والعطش، ما كفاكمش المال الحرام اللي لميتوه على ظهر الفلاحين. لا كروسة لا دراري لا جد مانيكم راح تاكل زيزي. دير تبهدل الجيران دير. Tu te rends pas compte تي mais فرتونه كبيرة راهي في اللعب، 6 ملايين هاي راح تضاعت. يا راجل اسمع، السوق يفتح في الليل. سوق امك اللي حل في الليل. مدوقني هذا الانسان هذا كبير. سيدي انا راني انسان نخدم في الليل، سمعت؟ وما نحبش يتفروها فيا ولاد الحرام. راح تخدم في النهار يكون تخدم في الليل. في النهار صيبني خدمة ترى في النهار كون في حالك. ديك الخماج وديك الماكلة وديك درك هذا على خلق ربي هذا درك. اسمح له غلط. كتليت انزاش ليموناد دايرين لي زرده هنا. حبيتك تسلف لي شوية دراهم باش نشارع على جناني يا سي حسين. ما تنساش السي عبد القادر خلق له يجيني بكري. تقدر تعاوني؟ انا مولى وليداتي رحمه في الزنقة. واحد نص خبزه شاتيها والاخر للكلبه يرميها والضربه ربي يعطيها لهذ الناس الفالسين.